عندهم ابتلاء بقضية الوسوسة في وضوءه، في غسله. لما يريد يتوضا يكون شقد؟ ربع ساعة، شقد؟ 10 دقائق، ما أقول أنا أكثر، إن شاء الله ماكو واحد شنو أكثر من ذلك. غسله همات شنو؟ فد ربع ساعة، نص ساعة. هذا بعد يا أخي أصلا لما يجي هنا للحسينية لهذا أصلا فكرة بعد لا يم المنبر ولا يم العلم. يجي للدرس، كان عندنا بعض إخواننا يقول أنا أصلا فكري مو يم الدرس. وين أنت جاي قاعد؟ ماذا؟ مجلس الدرس. فكرة هو وين؟ أنه أنا توضيت زين يو لا، غسلت إيدي زين يو ما غسلت إيدي زين، وخاف الذي شنو ملابسي تنجست وهالآن نكسة وراح أنقس إلى.